انا معايا ربع كيلو طحينه، هبدا ان انا اجهزها علشان تكون سلطه الطحينه. اول شيء واهم شيء ان تكون الميه بتغلي كويس جدا، وبلاش ميه الكتل. ميه الكتل مش هتديك درجه الغليان المناسبه اللي هتطلع لك انسب سلطه الطحينه. يفضل يعني الميه على البوتاجاز تكون بتغلي كويس، هي دي احسن ميه ان احنا نعمل بيها سلطه الطحينه. كده معايا ميه بتغلي اهي. الميه دي هبدا انزل بيها نقطه بنقطه كده صغيره على الطحينه دي لغايه ما الطحينه لونها يغمق مني وتبقى ماسكه. هبدا اقلب كويس كده لغايه ما الطحينه دي تغمق خالص مني. اهم شيء ان احنا بنبدا نخلي الطحينه كده تفرول مننا بالشكل ده، وهبدا انزل عليها ببق ميه صغير خالص تاني. لو تلاحظوا معايا الزيت بدا يطلع من الطحينه ده، كده ان انا ماشي صح وبعمل طحينه نظيفه. هبدا اضيف تاني ميه سخنه من اللي انا غاليها كويس للطحينه اهو، سنه بسنه كده. مش عايز الطحينه تفك مني مره واحده. طبعا لو انا اديت ميه كتير الطحينه دي هتفك مني بسرعه. بحط الميه شويه بشويه علشان الطحينه ما تفكش مني. كل مدى الطحينه بتمسك مني تاني اهي، كل ما بديها ميه سخنه شويه بشويه صغيرين الطحينه مع التقليب بتمسك تاني. اضيف ميه تاني اهو وهستمر في التقليب. كده الطحينه بدات تديني قوام. بقى دلوقتي اسيب الطحينه شويه بشويه. كده الطحينه فكت خالص اهي. اضيف الملح واضيف كمون وشطه، والشطه اختياري. اقلبهم كويس مع بعض كده، الملح مع الشطه مع الكمون. دلوقتي الطحينه طريه خالص اهي، عايز اديها قوام علشان تبقى سلطه الطحينه ناجحه للاكل. اهم شيء في الخطوه دي ان انا دلوقتي هربط الطحينه تاني بخل، بس لو نوع الخل مش كويس او مش نظيف او تركيزه قليل جدا مش هيديك القوام اللي انت هتشوفه دلوقتي. هبدا ان انا انزل نقطه خل كده وهقلب. ركزوا بقى كده معايا كده، بعد ما ضفت الخل الطحينه هتعمل ايه؟ الطحينه رجعت تتقل تاني، قوام الطحينه تقل تاني بسبب الخل. هبدا دلوقتي اديها شويه ميه لان القوام تقل. هدي شويه ميه سخنين تاني بعد ما ربطت الطحينه بالخل. هدي شويه ميه سخنين كده بصوت وهقلب. هفك الطحينه سنه بسيطه لان الطحينه دي بعد ما هتبرد طبعا هتمسك تاني خالص. كده سلطه الطحينه جاهزه. لاضافه بقى ريحه حلوه كده للطحينه ممكن اضيف فص الثوم الجميل ده. حبيت تدي ريحه اعلى ممكن تضيف بشره جوز الطيب. كل ده يا جماعه طلعناه بالربع كيلو طحينه.